سبکه دیگه مصطفی نمیخونه ولی امشب به خاطر شما میخونه. بسم الله حامد جان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. البته اینجا صداش قطع میشه. صدای بوغم میاد در ضمن. و اما من اوتی کتابه بیمینی فیقول هاهم اقرأوا كتابي. نعم جل الصانع. نعم. إني ظننت أني ملاق حسابي. الله الله ويلي. نعم. فهو في عيشة راضية الله الله في جنة عالية الله. قطوفها دانية. يا حلاوتك. ايوه كده. كلوا واشربوا هنيئا. الله. قطوفها دانية. قطوفها دانية. يا عيني يا عيني. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. جل الصانع. إن في ذلك لعبرة لمن يخشي. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. الله طيب. الله. أأنتم أشد خلقا أم السماء نعم. بنيها. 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 إن في ذلك لعبرة. يا حبيبي. إن في ذلك لعبرة لمن يخشي. جل الصانع. أأنتم أشد خلقا أم السماء